سلام البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد على القناه. هاد المقدمة حفظتوها البنات معايا. البنات اللي اول مرة دخلت عندي القناه، ما تنساش دير لي اشتراك ودير لي les likes. بقاو البنات ديروا لينا les likes باش يطلع لينا الفيديو، باش يتشاف الفيديو ويستافدوا ناس اخرين، باش يشوفوا المنتوجات ديالنا، يشوفوا جليلبات و تكبر القناة ديالنا ان شاء الله. البنات، شكرا بزاف على التعاليق اللي كتخليو ليا الزوينة ديالكم. المهم ما تنساوش البنات غير بارطاجيو لينا القناة باش تزيد تطلع شوية وتكبر وتولي العائلة ديالنا كبيرة ان شاء الله. البنات، في هذا الفيديو غنوريكم واحد ال commande وجدتو ديال كلياناتي، بما اني قلت لكم ما غنبقاش نغبر. المهم واخا غير شي حاجة قليله، والمهم ندير معكم فيديو بسيط البنات. البنات، غنبدا معكم في اول بياسه. سمحوا لي بزاف كنبقى نقول البنات البنات. شوفوا ليا، تبارك الله ما شاء الله، الخديمه كيفاش ماجيه البنات. شوفوا، تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا ليا هاد جليليبه deux pièces البنات، الفوقاني كريب والتحتاني حتى هو ساتان حرير. شوفوا ليا، تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة للخديمه اللي حاولنا نخدموا للسيده، جابت ليا هاد الثوب، جابته ليا هي هاد ال cliente، اول مرة غتحط عندي. شوفوا البنات، هنا حاولنا نخدموا ليها على قفيطين، درناه ليها بالراندا. شوفوا تبارك الله، درنا ليه هاد ال gourmette بالراندا هنا، ودرنا ليه هاد الصديفه هنايا، درنا ليه هاد الضريس هنايا. شوفوا البنات، درنا ليها هاد القفيطين، جا مسدود البنات، جا مسدود من التحت. هانتوما كيف كتشوفوا مسدود، جا مسدود البنات. شوفوا تبارك الله كيفاش كيبان. درناه ليها تستغلوا مع جليليبه وتلبسو بوحدو. مثلا مشيتي لشي حضور ولا شي حاجة وبغيتي مثلا تحيدي الجليلبه ديالك، غتبقاي لابسه لتحت القفيطين. وحتى هو البنات جا غزال، درناه ليها نفس اللون اللي خدمت به، حيت هو غالب فيه ال marron. نفس اللون اللي خدمت به الجلابه هو اللي خدمت ليها به القفطان، ياك البنات؟ شوفوا ليا، وهنايا بالنسبة للجليليبه، شوفوا راني ما درتش لكم، نخرج لكم الكم ديالو باش تشوفوا، نسيت ما خرجتوش من هنايا. شوفوا البنات، بالنسبة للكمام درت ليه حتى هو ضريسات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، جو فنين. شوفوا البنات، بالنسبة للفوقاني، اليوم بدلت لكم بلاصة التصوير، كل مرة نبقى نصور لكم. المهم البنات، راه كنصور لكم فين ما كتبان ليا الاضاءة غتجي زوينة كنصور لكم. شوفوا انا خدمناه ليها بالسلان. شوفوا البنات، السلان رقيق على زوج شعرات البنات، سلان رقيق خدمناه ليها رقيق. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، وشوفوا القفطان كيفاش كيبان من تحت السلان. شوفوا شوفوا تبارك الله ما شاء الله، جات الخديمه غزاله، فنه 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 كتحمق. خدمنا ليها هاد ثلاثة الكوزات هنايا جاو بالسلان، والكمام حتى هما البنات. شوفوا شوفوا ملي كيبان تحت منها القفيطين كيفاش جا. شوفوا البنات، انا مع الزربه واحد المرات ما كنحيدش الخيط ديال ال finition حيت كنكون مزروبه باغا نصور. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله، الخديمه كيفاش ماجيه. شوفوا ليا السلان كيفاش كيبان مخدوم على حقه وطريقه ورقيقه البنات. وبالنسبة للبنات الراندا، شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله، خدمنا ليها هاد الراندا بال gourmette ودرنا ليها هاد الزواق هنايا باللون اللي في القفطان. هي اللي بغات البنات هاد اللون. شوفوا هاد الموطارد هي اللي بغاتو باش يبين، قالت لي باش يبين لي الجلابه. انا كنت اقترحت عليها واحد اللوين بارد، ساعة قالت لي ما عنديش مشكل، المهم بغيت هذاك اللون يبان. شوفوا زوقت ليها به الضريس. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الضريس ديال الراندا كيفاش جا، وزوقناه بهذا الموطارد. شوفوا ليا البنات، شوفوا ليا la finition ديال القب. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا la finition. شوفوا البنات، راه كنخدموا النقا، راه ما يمكنش، راه جليلبات ولا المهم اللي خدمنا في المحل كنخدموا شي حاجة نقية البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا ليا الخديمه كيفاش ماجيه غزاله كتحمق البنات. وبالنسبة لهنا درنا ليها البنات فتيحات. شوفوا ليا درنا فتيحات باش يبان القفيطين. شوفوا كيفاش كيبان القفيطين. شوفوا بالنسبة للراندا البنات، راه كلها مخدومة راندا ملاقيه كلها على زوج شعرات تبارك الله ما شاء الله. شوفوا البنات، راه ما يمكنش هاد الجليليبه البنات جات تحمق غزاله فنه تبارك الرحمن، جات فنه كنقول مولاتها بالصحة والراحة. شوفوا ليا البنات، جات زوينة بزاف، الراندا هابطة حتى لتحت. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله، الرانده جات هابطة حتى لتحت، كنقول ليها بالصحة والراحة. ونشارك معكم البنات. شوفوا ليا، عفوا قلبت درت لكم. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا هاد الجليليبه deux pièces بهاد القفطان هذا اللي كيكون مطروزه البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. المهم السيدة هي اللي جابت لي الثوب، درنا ليها خدمناه ليها بالرانده. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، خدم ليها بهاد الرانده اللي ولات دابا درجه اللي بالبرشمان البنات. شوفوا ليا حصيره رانده وفيها هاد الشبيكه ومخدومه بالبرشمان. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيفاش جات جليليبه، راه ما يمكنش البنات، جات جليليبه غزاله كتحمق. شوفوا ليا البنات، بالنسبة اللون ديال القميص، اللون فيه الطريزات باللون ديال الجلابه ياك، خدمناه ليها بالرانده نفس اللون اللي خدمنا به الجلابه، حيت بغات هي باش يبان هذاك الشيء، باش يبان القميص عاطي شوية. خدمناه ليها نص طوق بالرانده. شوفوا البنات، خدمناه ليها نص طوق بالرانده تبارك الله ما شاء الله، جا فن غزال. ودرنا ليها هاد الصديفه هنا البنات، شوفوا. وخدمنا ليها الفوقاني مخدوم بالرانده على زوج شعرات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، رانده على زوج شعرات. وهاد الرانده هنايا اللي ولات جديدة اللي بالبرشمان، هبطناها ليها حتى لتحت البنات. وهنا درنا ليها فتيحات، شوفوا ليا الفتيحات هنايا، والقفيطين لتحت كيفاش كيبان من جليليبه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، جات غزاله جات البنات. جات جليليبه الفوقانيه مخدومة simple، والتحتاني تحت منها هاد القميص ديالها. بالنسبة للدريز، درنا دريز ديال بريوه غزاله البنات كيحمق. شوفوا ليا هنا البنات الكمام ديال القفطان مخدومين بالطرزه، الطرزه نفس اللون ديال الجلابه ونفس اللون اللي خدمنا به سميتو البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، اللي خدمنا به الرانده، درنا ليها الدريز ديال البريوه جا غزال كيحمق. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله ال mélange. شوفوا البنات، نقادو لكم البنات باش تشوفوا. شوف، ودرت ليها القفيطين ديما كيكون خارج من تحت الجلابه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، القفيطين خارج من تحت الجلابه غزاله البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. وبالنسبة للملاقيه، راه كيف قلت لكم الملاقيه ديما على جوج شعرات البنات، كنلاقي لكم جليلبات. الرانده ديما كنخدم الرانده، واخا نكون خادماها هنا على ثلاثة، ديما الملاقيه كتكون على جوج باش تكون شي حاجة نقيقيه وكتبان الخدمة غزاله فن البنات. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا بالنسبة للدريس، الدريس هنايا و la finition ديال القبره، شنو نقول لكم البنات، كنخدموا النقا، كنقول لمولاتها بالصحة والراحة. نشارك معكم هاد القفيطين البنات. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا ليا الخديمه كيفاش ماجيه والموديل الجديد اللي درت لكم البنات. شوفوا هاد القفيطين جاب ال col officiel، درنا ليه col officiel. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيفاش طلع، ودرناه ليه خدمناه ليها بهاد السفيفه. المهم نفس الموديل اللي صيفطات ليا البنات خدمتو ليها، كتجي فيه الكترفيل نص طوق، ما وصلش حتى لتحت، كتجي غير الكترفيل في هاد الهبطه وفي الكمام. نفس الخدمة البنات اللي مخدوم بها الصدر، مخدومين بها الكمام. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، موديل مختلف و col officiel البنات. شوفوا ليا col officiel، شوفوا الخديمه تبارك الله ما شاء الله كيفاش جات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة للخدمة اللي خدمناه هنايا البنات باللون بالحرير ديالو، وخدمنا ليه هاد الصم بهاد خدمنا ليه هاد السفيفه الصم باللون اللي في القفطان، ودرنا ليه الكترفيل بالصم البنات. وبالنسبة للعقيدات درناهم ليه عقيدات صغار بلديين. شوفوا البنات باللون الثوب، عرفتوا البنات ال mélange طلع خطير. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، طلع غزال فن كيحمق. شوفوا ليا الكمام حتى هما، شوفوا ليا البنات، شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله. الخديمه كتهضر على راسها بلا ما نهضر لكم على الخدمة، كتهضر على راسها البنات. بالنسبة للبنات اللي تحت في فتيحه، ولكن ما درتش ليها فيها الكترفيل باش فهمتي، بغينا نخرجوا من اطار درنا هذا الموديل الجديد، يعني بلاش الفتيحه. شوفوا لي البنات، تبارك الله ما شاء الله، القفطان جا غزال. بالنسبة للقفيطين راه ديال نفس هاد السيدة اللي خدمت لها هاد الجلابه اللي بالراندا. هاد السيدة راه cliente ديالي وفيه البنات، سمحوا لي، وفيه كتخدم عندي ديما، وحطت عندي هاد جوج بياسات راني خدمتهم ليها، كنقول لها بالصحة والراحه، هي راه من المتتبعات ديالي. المهم البنات طلع ليها القفيطين غزال فن كيحمق، كنقول لها بالصحة والراحة من هذا المنبر. والبنات غنشارك معكم هاد القفيطين. شوفوا لي هاد البنات، هاد التويب جا chargé بزاف بالالوان، حاولنا نلعبوا ليه على اللون اللي غالب هاد الازرق. شوفوا لي باش ندير ليه هاد ال rose، درت ليه هاد الزريرق. شوفوا لي هو اللي كيبان، راه التصوير ما كيبينش مزيان، الزريرق هو اللي غالب. درناه ليها، درنا ليها الضفيره الصم حيت فيه الصم، درنا ليها السفيفه، عفوا السفيفه صم، وخدمناه بلونو، ودرنا ليه هنا عقيدة صغار البنات. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله كيفاش جا نص طوق البنات. بغاتو البنت غير شي حاجة خفيفة، ما بغاش تشارجيه بزاف، تشوف مشارجي ما بغاش تشارجيه. شوفوا لي البنات خدمنا ليه الكمام حتى هما كذلك. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي البنات طلع خطير خفيف وزوين البنات. شوفوا خدمنا ليه الفتيحه كذلك، عفوا سمحوا لي راه ما كنهضرش بالجد، راه كنسى وكنهضر بشوية. شوفوا خدمنا ليه الفتيحه ودرنا فيها دوك العقيدات تمايا، طلع القفيطين خفيف البنات غزال. كنقول لمولاتو بالصحة والراحة، ملبوس لهنا ان شاء الله. هذا ديال واحد السيدة cliente ديالي حتى هي كتخيط عندي بزاف. والبنات اخر حاجة غنشارك معاكم هاد القفيطين. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله، انا موحله اليوم غير مع زيفي. تبارك الله ما شاء الله القفيطين جا غزال كيحمق البنات. شوفوا البنات خدمنا هاد التوب، هاد الكريب بالالوان اللي في هاد اللي فيه الصم. شوفوا تبارك الله ما شاء الله خدمته حتى لتحت البنات. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا ليا البنات الخديمه كيفاش جات، درنا ليه الصم، خدمته بالصم ودرت ليه اللون ديالو، هاد اللون هاد الكاشيري بحال ما عرفتش بحال الموف. هاد البنات هاد اللون خدمت به الطراسن وسميتو، خدمت به الطراسن وخدمت ليها هاد الكترفيل، خدمتو ليه في اللون ديال باش سميتو. شوف باش خدمت الطراسن. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هنا درت ليه هاد السفيفه صم وعقيدات هابطين حتى لتحت بلديا البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا البنات باش نقرب الكاميرا باش يبان لكم. شوفوا البنات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيفاش جا، راه جا غزال كيحمق. شوفوا ليا الخديمه وشوفوا الكترفيل اللون في اللون. ما بغيتش البنات ندير هذاك الكترفيل بالصم، حاولت ندير الكترفيل باللون ديال الحرير. راه تبارك الله ما شاء الله طلع غزال، عينه عقده حتى لتحت البنات. وفيه هنا فتيحه، شوفوا ليا الفتيحه، شفتوها البنات تبارك الله ما شاء الله طلع غزال فن كيحمق البنات. شوفوا ليا، شوفوا البنات طلع خطير. شوفوا الكمام هنايا كيفاش مخدومين، شفتوها البنات. خدمنا ليه هاد نفس الخدمة اللي في الطوق خدمناها في الكمام. المهم البنات هو هذا القفيطين جا غزال فن كيحمق. المهم البنات هنا غنسالي معكم la vidéo. المهم البنات هنا غنسالي معكم la vidéo. كنقول لكم شكرا بزاف على المشاهدة ديالكم، مع فيديو جديد ان شاء الله. وما غنبقاش نغبر عليكم بزاف في اليوتيوب. بسلام عليكم مع فيديو جديد.